بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم منصف، دائما مع فوائد النباتات الطبيعية للكناري والحسون. اليوم نعرفوا نبتة التلفاف أو الجعضيد أو الحوا أو الأثيوريزا. كلمة الأثيوريزا هذه هو كلمة لاتينية، الاسم العلمي لها باللاتينية. الاسم تاعها باللاتينية هو سونشوس. SONCHUS. هو جنس نباتي من الفصيلة النجمية أو المركبة، باللاتينية أستيراسيا. هو نبات أخضر بكل رانا نعرفوه، ينوض عندنا لهنا في الجزائر، وعنده زهرة صفراء اللون، ولكنه ينقسم إلى عدة أنواع. عنده قده النوع، عنده بالك 21 نوع. كاينين أنواع اللي عندنا لهنا حنا في الجزائر وفي الوطن العربي، وكاينين أنواع اللي ما عندناش. دوك نعرفوا الأنواع هذه وش هي. التلفاف البحري باللاتينية الماريتيما، ينوض في الشام، ينوض في مصر، وينوض في الجزائر وتونس والمروك، يعني المغرب العربي، وفي غرب حوض المتوسط. التلفاف البوصيلي باللاتينية بيلبوسيس، نفس الشيء، ينوض في الشام، مصر، المغرب العربي وحوض المتوسط. التلفاف الجاسئ باللاتينية اسبير، ينوض تاني في الشام، في العراق ومصر والمغرب العربي وفي اوروبا، وينوض تاني في تركيا في القوقاز. وكاين نوع اخر تاع الجاسئ هو جيرامادي باللاتينية اسبرغلوسيسونس، ينوض تاني في الشام، مصر، في الجزائر والمغرب ومعظم مناطق اوروبا. التلفاف الزيتي هذا ما عندناش حنا لهنا، ينوض في الشرق الاوسط، يسميوه تاع الشرق الاوسط ام الحليب، هو الاسم تاعو باللاتينية اوليراسيوس. ينوض في الشام وينوض في العراق. وكاين التلفاف صغير الراس ميكروسيلفاليوس، ينوض في الاسبان وينوض ثاني في الشرق الاوسط، مثلا في الشام. التلفاف الطاري تينيريميس، ينوض في الشام، مصر والجزائر وتونس والمغرب، وينوض ثاني في اوروبا. والتلفاف الفليني سيبيروسيس، ينوض غير في الشرق الاوسط في الشام. والتلفاف الشاعري باللاتينية كابيلاريس، هذا هو التلفاف المليح بزاف للطيور الكناري. الطيور الكناري كثر الحسون، وهو أكثرية ينوض غير في مكان واحد، هو جزر الكناري. وعدة أنواع أخرى مثل الألبي، التلفاف البستاني، التلفاف الحمضي، التلفاف السبخي، التلفاف الصحراوي، التلفاف القزم، التلفاف الكناري، التلفاف الكنيسي، والتلفاف متكامل الأوراق، التلفاف محب الماء، التلفاف المسنن، وكل واحد والاسم اللاتيني تاعو. الألبي ألبينيس، البستاني أرفينيسيس، الحمضي أسيديس، إلى آخره. كل هذه ما هي إلا ثقافة عامة باش نعرفوا باللي هذا النبات هذا كاينين مناطق ينوض بها بأنواع. الانواع اللي هضرناهم حنا، اللي نوض حنا نقدروا نستعملوهم للحسون، الاكثريه للحسون. الكناري تاني نقدروا نستعملوه لانه هذا النبات الهندباء يحتوي على نسبه كبيره من الكولين، مليح بزاف للكبد. دركا نوليو للفوائد تاعو، بلا ما ننساو زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد. كمل الفيديو حتى للاخر. قلنا الفوائد تاعو، هو مقوي ومنظم مستوى السكر في الدم، وهو ايضا خافض، ينقص مستوى الكوليسترول في الدم، وطارد الطفيليات من الامعاء والمعده مثل ديدان الامعاء ولا ديدان المعده. مطهر للمسالك البوليه، هو ايضا ينقي البشره، فيه مواد تنقي لنا البشره تاعنا.
وهو يمنع بنسبة كبيرة تكوين الحجر في المرارة. نروحوا للفوائد تاعو بالنسبة للطيور. النبات هذا دركا ماشي شرط انه ينوض في البرية ولا تلقاه في الحقول بارك الله، تلقاه حتى في الحومة تاعك هكا في الزنقة تلقاه نايض. كما قلنا كاينين انواع كبيرة بزاف. صح ما كانش دراسات دقيقة تقول لك باللي الهندباء ولا التلفاف هو مقوي جنسي للطيور، هذه ما كانش. وشو هو مقوي للجسم، مادام يقوي الجسم تاع الطائر راح يؤدي للقوة الجنسية تاع الطيور. كيفاه يتقدم؟ نقدموه تنحي الريشة بها بالوردة تاعها بالزهرة تاعها وتقدمها للحسون، يوكل الريشة ويوكل هذيك الزهرة الوردة ويوكل هذاك البش اللي فيه وبعض الديدان اللي تكون لداخل فيه. وكاينين بعض الحشرات اللي تلقاها رقيقة مع الساق تاع الاخر تاع الوردة. الحشرات هذيك بالنسبة للحسون كيما الكافيار، هي عندها فيها نسبة البروتين اللي فيها عالية بزاف بالنسبة للحسون، وهي ايضا مليحة ليه في موسم التزاوج. وهو اول حاجة اللي نمدوها للحسون نمدوها له بقصد انه يطهر الامعاء وانه ينشط الكبد، وما نكتروش منه لانه عنده اضرار. لانه كنت تكتر منه راهو عنده اضرار جانبية، راهو يمرض الكبد وراهو يسبب صداع، راهو يسبب ثاني امراض بالنسبة للانسان، او يشرب مغلي ولا خطرة في السمانة مليحة، بصح كون يكثر منه او يؤدي لصداع. ما بالك انه طائر الحسون مش راح يقول لك اني عندي صداع. كان هذا الفيديو تاعنا على نبتة التلفاف، وهي نبتة مفيدة جدا ما فيها والو. كي تجي طالع للدار تنحي زهرة هكا من الحومة تاعك وتطلعها للمقنيين تاعك. وما تنساش الاشتراك معنا في القناة، واللي تفرجنا أول مرة مرحبا به، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.